ما تحسبيش الناس كامل عندهم نيتك، ما تحسبيش الناس كامل عندهم قلبك ونفس طيبتك. كي تكوني ناس ملاح يبانوا لك كاع كيما انتي، وما كاش اللي راح يأذيك خاطر انتي ما تأذيش. كاين ناس ديري في بالك باللي impossible يقدروا يغدروا، يقدروا يظلموا، يقدروا يغلطوا، بصح ما تنسايش راكي في عالم فيه الخير والشر، فيه المليح والقبيح. ما تاخديش طيبة قلبك معيار وتقيسيها على كاع الناس، parce que vraiment اللي رانا عايشين معاهم يقدروا يديروا امور يفوقوا التوقعات ديالك.